صفعة على شاطئ البحر. الثقافة ليست قشورا ومظهرا، وإنما هي لب وجوهر. وكل النساء اختفينا إذا ما جلست بشاطئ بحر لجب، وداعبت حبات رمل وقلبا تقلب موجا على واضطرب، وعانق شعرك شمس السماء ليلمع درا بلون الذهب، ويركب عطرك ريح المساء فيحفل قلبي بلحن الصخب. وقفت أمامك حوريتي فزدت جمالا وزدت غضب. جمعت قواي وكل الكلام وما قد يقال بعشق وحب. جمعت قواي وكل الكلام وما قد يقال بعشق وحب. على ما الجميلة قد خاصمتنا، وعذرا إذا ما جهلنا السبب. وجمت وقفت وحدقت بي، وجمت وقفت وحدقت بي. ضحكت فخلت مناي اقترب، أشرت لخدي فقدمته. ظننتها قبلة شخص محب، ولكن صفعتك أيقظتني وقولك أنت قليل الأدب. صفعتك أيها ذا التافه ككل الشباب وجل العرب. تعلم وغازل بشعر إذا ما عميت هناك عديد الكتب. أنا تافه ليتني ما سمعت كلامك عله قول غضب. لقد أنهكتني فتاة بخارى شرودا بعيدا لشط العرب. سمرقند لاحت بعينك حينا وخيل المغول وغزو اقترب. رصافة بغداد أنت وقد غفوت على جسرها للتعب. صحوت وشام تعانقني ورودا ودمعا وحر اللهب. سألت دمشق عن الناصرة وعنك وعن حينا واللعب. فنابت جوابك بيروت نثرا ووعدا بشعر وعشر خطب. فخولة شاعرنا قد توارت ودونها قصر وسيف حلب. وزدت شرودا لأرض المغيب ولاحقت فيك سرابا هرب. وزدت شرودا لأرض المغيب ولاحقت فيك سرابا هرب. ونمت وضاع طريق الحرير. صحوت إذا بي بوادي الذهب. لمحتك بين سنابك خيل بصحراء يوسف عيد قد غلب. وشكوى اعتماد بقبر الغريب لعز مضى وملك سلب. سألت الجزائر عنك وعني ودم الشهيد أعاد الشخب. فناب الأمير جوابك جندا تباهى بنصر بدم كتب. وصلت إلى القيروان أخيرا عروس الزمان وكلي تعب. فها قد وجدتك بين الدروب جلاء الشكوك وكل الريب. بعينيك أروى وعليسة وكاهنة بل وبعض الشغب. وقرطاجة وأمازيغنا وأندلس بل وكل العرب. ضحكت وقلت تراك جننت فماذا تقول ويا للعجب. كلام هراء وله سكارى لقد ضيعتك بنات العنب.